السلام عليكم ورحمة الله، أهلًا بيكم كل متابعيني، يا رب تكونوا كلكم بألف خير، ما تنسوش تسمّوا بالله وتصلّوا على الرسول في التعليقات، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. زي ما أنتم شايفين دينا مراجيح البلوجر اللي اتوفت من ساعات، وربنا يرحمها يا رب ويتغمّده برحمته الواسعة. إيه اللي حصل للبلوجر دي وإيه التفاصيل اللي حصلت؟ هي كانت زي ما أنتم شايفين غلبانة وبسيطة جدًا، جدًا. حاولت إن هي تعمل قناة على اليوتيوب. طبعًا اتنمّروا عليها واتنمّروا على شكلها، وكانت على طول تفتح أي حاجة وتقول ساعدوني وخلّوها تبقى مصدر رزق ليّا، لحد ما حد من متابعينها لمّا اتوفت قال دينا مراجيح ماتت، عاشت غلبانة وماتت غلبانة. البنت دي كانت بتتمنى إنكم تدعموها، كانت كل يوم تعمل صفحة شكل وتقول لكم تشجعوها علشان أصرف على عيالي. لكن أنتم شعب بيدعم الناس اللي ما تستاهلش، الناس اللي بتشتم، الناس اللي بتكدب عليكم، اللي كل يوم بيتكلموا على بعض، بيتكلموا في الأعراض، إنما الغلابة لأ. أهي ماتت حقيقي. ويا رب يكون ترند، بس حتى لو ترند البنت دي تستاهل تكون في مكان غير اللي هي فيه. ولو ترند لو ترند مش هازعل، وهاتمنى إنها تكبر وتتغيّر للأحسن من الناس اللي بتطلع تلِم دولارات. ده الكلام اللي كتبته فاطمة، اللي هي كانت حزينة عليها جدًا، جدًا، زي ما قُلت لكم إن هي كانت ظروفها صعبة، وخصوصًا قبل ما تتوفى. مامتها اتوفت، وبعد ما اتوفت دخلت في حزن شديد جدًا، ومن كتر حزنها حلقت شعرها خالص، وهي قالت أنا عملت كده زي ما شيرين وهي حزينة حلقت وفضلت حزينة فترة طويلة على أمها. يعني الفترة اللي هي قعدتها بعد أمها الكام شهر دول فضلت حزينة حزن شديد جدًا، لحد ما توفتها المنية. ربنا يرحمها برحمته. قد إيه الناس كلها زعلانة عليها، زعلانة على اللي حصل لها، وكمان ربنا يتولى أولادها برحمته الواسعة. ما دمتم في الله وأمنه. أشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد. ما تنسوش تترحموا عليها، وما تنسوش الاشتراك واللايك. مع السلامة.